السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة عالم رشيد التازي للبناء، تحياتي لكم جميعا. الإخوان، عندي واحد السؤال اللي كيخص البناية والصناعية والحريفية في مجال البناء. الإخوان، ملي كتبنيو شي حيط كما كتشوفوا هنا في الصورة، ملي كتبنيو شي حيط كيطلع الفوق عند ال plafond وكيبقى عندكم واحد ال joint، يعني واحد ال paration، ما كيجيكمش ال brique ولا الياجور مقاد مع ال plafond الفوق، كيبقى لكم واحد ال paration ديال 8 سنتيم ولا 10 سنتيم. واش من الاحسن تكملوه يعني بال chanfrein ولا بالبيطون كما داير له انا دابا امامكم في الصورة؟ اخوان، بصراحة انا هذه هي الخدمة اللي كنديرو دائما ملي كيبقى ليا شي joint ديال 5 سنتيم ولا 10 سنتيم ولا 8، كنجيب باستانات ديالي ولا planchas، كندير وحده من الداخل كنلصقها حتى ال plafond الفوق تلصق، وهذه ديال برا اللي مواليه عندي كنزلها واحد 4 سنتيم، يعني كنخلي واحد 4 سنتيم ما بين ال plafond وال plancha باش نلقى منين ندخل البيطون ديالي. هنا الاخوان كنجيب البيطون كيكون مجموع شوية، ما يكونش جاري بزاف، وكنلوحو بالملاسه شوية بشوية حتى كيدخل كيتعمر هذاك ال linteau وكيتفيكسا مع ال plafond. الاخوان، حتى نتوما عطيونا الافكار ديالكم وعطيونا الجواب ديالكم في التعاليق، وكنتمنى الاخوان اللي عندهم دراية بالمجال البناء وعندهم تجربه هما اللي جاوبونا. الاخوان اللي ما عندهمش دراية بهذا ال domaine هذا حتى هما الاراء ديالهم والتعليق ديالهم يحترم، ولكن من الاحسن احنا نشوفوا الناس اللي عندهم تجربه بهذا ال domaine هذا ويعطيونا الافكار ديالهم والتجربة ديالهم. تحياتي لجميع الحريفيه والصناعيه فيما كانوا، الله يسهل على الجميع وشكرا للجميع.